مساء الخير عليكم. vous êtes sur ma chaîne سومي كيك. راني عاود وليت عبالي بلي غبت شويه غيبه شويه طويله. الله غالب j'avais des empêchements. دوكا ان شاء الله جو سوي دو روتور. ان شاء الله جيتكم بدي غورمانديز جدد وهايلين باذن الله. ان شاء الله نتوما تكونوا كامل بخير. الوغ اليوم جيتكم بريسيت خفيفه اللي هي لي كاب كيك ولا لي كاب كيكس اوريو. ما كنتش درتها معكم سور ماشين دونك جاتني ليدي قلت ندير لكم هاد لا ريسيت سهله رابيدمون ديروها. فوالا الوغ فيها من تحت لا بات تاع كاب كيك ومن الفوق اون كريم شانتي. دوك تشوفوا كلش معايا كيفاش خدمتها. ومن الفوق اون بيتيت ديكوراسيون فيها دي بسكوي اوريو. الوغ انا ما لقيتش بسكوي اوريو لو فري دونك درت برودوي الجيريان اللي لقيتو قدامي دونك درتو. الله غالب ما كيما على بالكم لو كونفينمون ما راناش نلقاو كامل لي برودوي اللي نحبوهم. فوالا هذه هي دونك فوالا شوفوا لا تكستور من الداخل خرجوا بزاف خفاف. الوغ بسم الله نبداو بلا ريسيت انصامبل. الحاجه الاولى نسحقوها عندنا 2 زو عندنا pardon 95 grammes de sucre cristallisé, 20 grammes de cacao, 112 grammes de farine, 110 ml de lait, 100 ml d'huile ou un paquet de levure chimique pardon اللي هو 10 grammes. alors هنا والنسكافيه باردون ولا بانسيت سيل نسيتهم. alors هنا عندي لو لي تاعي يكون سخون باش هنا راني حندير انا نسكافيه دونك درت 2 بون كويار كافي دو نسكافيه باش يجيني لو غو مليح باسكو انا نحب الغو هذا تاع نسكافيه. دونك نتوما ويلا تحبوه ماشي بزاف تقدروا ديروا شويه تنقصوا ويلا ما حبيتوش كاع النسكافيه ما ديروش. انا كيما قلت لكم نحب لو غو نسكافيه سي بور سا زدتو هذا انا زدتو من عندي. داكوغ دونك دوكا عندنا دون ان ريسيبيون نديروا لي زو مع لو سكر كريستاليزي وتخلطوهم جوست بان فوي مانويل ما تسحقوش لو باتور. فوالا تخلطوا ومن بعد نزيدو لا بانسيت سيل تاميزي توجور لي فري les ingrédients secs يكونوا تاميزي. alors la pincée de sel كيما دائما نقولكم est très importante في les gâteaux et surtout les gâteaux au chocolat تخرج كامل لي سافور. alors voilà ودوكا راح نزيد الزيت. alors à chaque fois نزيد ان ingrédient نخلط bien sûr c'est tout à fait normal وما تخلطوش بزاف ça demande pas تخلطوا بزاف donc c'est une pâte اللي ماشي مليح تخلطوها بزاف juste واش لازم. voilà ودوكا نزيدو لو لي مع النسكافيه ونزيد نخلط. بون هنا الحليب كان برد كي درتو باسكو نديروه كيما قلت لكم يكون سخون باش تذوب نسكافيه وعاد تخلوه يبرد باش تقدروا ديروه في لاباط تاعكم. داكوغ الوغ هنا جي بري ان تامي تانيت ودرت لا فارين كامل لي انغريديون سيك اللي هما لا فارين لو كاكاو اي لا لوفور شيميك. الوغ لا فارين ما درتش كامل لا كونتيتي c'est tout à fait normal parce que la farine تمشي مع la grosseur des œufs donc بعد نديرو ونشوفو. alors هنا كيما راكم تشوفوا c'est la levure chimique اللي بقات لي هنا c'est l'humidité اللي دير لها هكذا c'est pour ça راني نعاود نصفيها très très bien. voilà وتزيدوا تخلطوا كامل لو ميلانج. راكم شفتوا très très rapide ماشي كامل حاجه صعيبه تمتم ديروها ريسيبيون فوي مانويل ويلا. فوالا تمتم توجد. نزيدو نكملو لا كونتيتي تاع لا فارين. انا شفت هنا بلي تسحق بلوس دو فارين بيان سور دونك كملت انايا شدت لي كامل لا كونتيتي اللي هي 112 غرام. فوالا الوغ راهم جايين ان شاء الله دوطخ ريسيت تاع لي كاب كيك. pourquoi pas نديرلكم فراز فاني اورانج سيترون راهم جايين فرامبواز ان شاء الله. هادو لي كريم يكونوا بهاد لي غو ان شاء الله avec le temps. نوع كوكو pourquoi pas. فوالا نديرو ان شاء الله مع الوقت. اشاك فوا ندير لكم حاجه. الوغ هنا جي بري ان بلاطو
سبيسيال كاب كيك بيان سور. وعندي هنايا لي كيسات تاني سبيسيال كاب كيك. الوغ هنا وريت لكم عندكم لو شوا، تحبوا هادو اللي انا درتهم ولا تحبوا هادو تاع لي موفين ولا لي موفان كيف هادو اللي كنت خدمت معكم لا ريسيت دوك هنا نحطها لكم، ولا تحبوا هادو اون بلون. يعني انا وريت لكم هكا باش تعرفوا بلي لي كيسات اللي حبيتوهم نتوما تقدروا ديروهم، ماشي لازم كيما درت انا. داكوغ. الوغ هنا درت لا بريباراسيون في dans une tasse كيما راكم تشوفوا، وكيما نقول لكم باش نخدموا ان طرافاي بروبر، ما تخدموش بلا كويير اي تو تبدا تقطر هنا وهنا. دونك نخدموا بروبر باش لو بلاطو يبقى بروبر. فوالا. الوغ فوالا هنايا كيفاش طابوا. فوالا شوفوا كيفاش تنفخوا ليجيرمون سوا كيما نحبوهم. شوفوا شحال لاباط جات خفيفه، جاو بزاف خفاف. فوالا. هنا عندي اون بوش ا دوي اون سيليكون. هنا لا دوي كانولي. وعندي هنايا دي بسكوي اوريو كيما كنت قلت لكم. فوالا. هنا خدمت اون كريم شانتيي. شوفوا واش درت فيها، ما حبيتش نوريها باسكو سي سامبل، مورفا نخدم معكم دي كريم لي كريم شانتيي. الو عندكم لا كريم فريش، طلعوها كريم فريش فويتي وتزيدوا لها لو بسكوي هذاك ترحيوه اون بودر. باغ اكزومبل بون في هاد لا ريسيت كامل اللي درتها لكم لا كونتيتي هادي اللي درتها لكم تسحقوا 2 à 3 باكي دو بسكوي اوريو. داكوغ. دونك انا باغ اكزومبل في لا كريم درت 300 مليلتر ولا 300 غرام دو كريم ليكيد ولا كريم فريش ماشي ليكيد كيف ايباس ماشي مشكل، وطلعوها وزدت لها ان باكي وشويه تاع لو بسكوي رحيتو به بلا كريم، ما نحيتش لا كريم. داكوغ. رحيتو وخلطته معاه. دونك ما تكتروش بزاف لو بسكوي باش ما يجيكمش بزاف حلو لا كريم، وما درناش لو سكر بالعاني باسكو لو بسكوي حلو سي تو تافي نورمال، وما ديروش شويه باش ما تجيكمش ماشي حلوه. فوالا. دونك لازم تكونوا شويه فهمتوني. الوغ هنا عندكم هاد لا بروميير ميثود اللي تبداو لو بوشاج من الوسط وتروحوا على لي كوتي. الا حبيتوها ترفد لكم بزاف لا كريم، وإلا حبيتوها شويه كيما راكم تشوفوا هذه لا دوزيام ميثود اللي تبداو من لي كوتي وتروحوا للوسط. كل واحد كيفاش يحب يخدم، وكل واحد شحال يحب لا كريم وتانيت واش راكم حابين لا دوي ديروا كيما نتوما راكم حابينها. يعني انا خيرت هذه وانتوما ديروا واش راكم حابين وواش عندكم في الدار كيما دائما نقول لكم. فوالا. حتى تكملوا كامل لا كونتيتي لي بياس اللي عندكم. فوالا. انا سوا جاتني سوا لا كونتيتي تاع لا كريم اللي درتها جاتني سوا مع لي بياس تاع لي كاب كيك. فوالا. هاوليك لو بوشاج. نحب نوري لكم كامل لي زيتاب باش تفهموني تري بيان، ومام بور لي ديبيوتانت تتعلموا. فوالا. وإلا ما حبيتوش بزاف لا كريم تقدروا تصغروا لا غوزاس وتقدروا ديروها حابطه للتحت، ما تطلعوهاش هكا حتى للفوق. قلت لكم كيما راكم حابين نتوما. نسيت ما قلت لكمش تقدروا لي كاب كيك تقدروا تشربوهم. الا حبيتوا ديروا ان سيرو دامبيباج تقدروا. دونك لا ريسيت راهي في ماشين تحوسوا عليها تلقاوها مع لي جانوازيتو كيما حبيتوا على حسب لو غو تاعكم. انا ما حبيتش نشربهم، وتقدروا ديروهم فوغي تاني افيك اون كريم ولا اون غاناش. انا ما حبيتش باش ما يجيونيش بزاف باش ما يقهموش، دونك حبيت برك نبقى في لا كريم. الوغ هنايا جي بري دي بسكوي اوريو كيما راكم تشوفوا ودرت لا ديكوراسيون هكا من الفوق. الوغ كيما نقول لكم ليتاب هذه كل واحد دو لانسبيراسيون تاعو، كل واحد يدير واش عنده في الدار واش راه حاب. فوالا. انا جي بريفيري ندير هادوما، ندير هكا دي بسكوي من الفوق باردون باش توجور ان رابيل واش كاين في لا كريم. فوالا. اللي يشوفها يفهم بلي كاب كيك اوريو. فوالا. حتى تكملوا لا كونتيتي. بون بيان سور انا ما خرجتليش كامل هاد لا كونتيتي اللي راهي في البلاطو، خرجت لي بلوس بيان سور. انا درت هاد الحبات جوست باش تشوفوا معايا. فوالا. Et voilà. C'est bon, la recette est prête. Voilà, je te sais très facile. Alors دوكا نروحوا l'assiette de présentation تشوفوها من الداخل. Voilà. Et voilà
كملنا لا ريسيت دوجوردي اللي كانت دي كاب كيك اوريو. ان شاء الله لا ريسيت دوجوردي تكون عجبتكم وتجربوها وتقولوا لي رايكم. بون يجيكم ان اكيليبر دو غو مانيفيك، ما تجيكمش حلوه وما تجيكمش صامته باسكو ما درناش بزاف سكر. ميم لاباط ما تجيكمش سكري كيما قلت لكم. الا حبيتو ديروا لها ان سيرو دامبيباج ولا امبيبي كيما حبيتو، ولا زامبيبي باردون كيما حبيتو، على حسب واش راكم حابين. كاين اللي يحبوا حاجه مشربه بزاف، انا جي بريفيري نخليهم هكا. وكيما قلت لكم اوسي تحبوا ديروا اون كريم ديروها لداخل، ديروهم يعني دي كاب كيك فوغي كيما راكم حابين. ان شاء الله كاش نهار نديرهم لكم فوغي. انا هاد الخطره ما حبيتهمش يكونوا فوغي كيما قلت لكم، حبيت برك تكون لا كريم تاع الفوق. فوالا دوكا نقسم لكم حبه وتشوفوها معايا ان شاء الله. نحبكم تشوفوا كامل ليزيتاب باسكو هذيك ليتاب كي نقسم دائما تقولوا لي تعجبنا تحبوا هذيك ليتاب كي نقسم لكم سي تو تافي نورمال. تحبوا تشوفوا فوالا شوفوا كيفاش الموس حبط ديريكتومون فوالا شوفوا. دونك لا كونتيتي تاع لا بات جات مع لا كونتيتي تاع لا كريم، دونك ان اكيليبر هايل. على بروشين فيديو، سلام.